السلام عليكم، المجد والخلود لشهدائنا الابرار، ومرحبا بالناس اللي يشاهدوا فينا داخل الوطن وخارج الوطن. الناس اللي معنا نقول لكم مرحبا بكم في قناة شوبير ديزاد. قناة اليوم اللي غادي نتكلموا على الرجاء، وانا كمناصر تاع الرجاء وافتخر بانني مناصر تاع، كان عندنا تما عندي الشرف، انا مناصر تاع النادي الرجاء البيضاوي. انا نفتخر. وين شفنا كيفاش قناة فوكس البرازيلية تعترف باستفتاء الماركة الإسبانية لأكثر شعبية وأحقية الرجاء بالمركز الأول. شوف كيفاش حنا لهنا قاعدين. عيط لي، عيط لك، شوف كي قاعد، شوف عيط لي، عيط لك، مفبركة ماشي مفبركة، رانا في سيمانتين رايحة مفبركة ماشي مفبركة، سيمانتين رايحة فبراكه ماشي، تكرهنا فبراكه ماشي مفبركه، فبراكه ماشي مفبركه. اي غادي كزبل، غادي الرجالة يتدي في الالقاب و les titres ويبينوا في رواحهم ويبينوا قدام الجناس ويطلعوا في رواحهم ويطلعوا. انتم ما فبراكه، والله ما مفبركه، مفبركه والله ما مفبركه. زبل كاع. وجيت انا والله لا كاع نقول لكم، كيما نقول لكم كلمة، والله وجيت الرايس، والله عندكم الزهر، عندكم الزهر تاعكو جيت رايس دولة. على بالك ندير لكم فانك عذاب واحد اخر خممت فيه، نحطكم فوق راية لوحة غير دقيقة، نحطكم وتحت شندير لكم 100 عقرب في باسينة، نحطكم ندير باسينة كبيرة ونديركم انتوما الفوق ونحط ونربطكم من يديكم من كرعيكم ونوقفكم فوق لوحة غير دقيقة هكا، تطاوى هذيك اللوحة تزغد تطيح، العقارب يطيحوا فيك. كون جيت نحكم قسما بالله كيما غندير لكم، كيما هكا، ولا اللي كاين ندير له كيما تاع الكابوس منا يزغد الكابوس يتيري، نخليك سيمانتين غير الجوع وندير لك كبش قدامك هكا يدور، نخليك هكا بالجوع، هكا بالجوع، والما يقطر قدامك بارد هكا يقطر قدامك، يعرق ويقطر غير القطرة تاع البرود تتعرق. ايا ومي تبغي تاكل الكابوس يتيري وحده، ندير لك كيما هكا، هكا كبش قدامك يدور، كل يوم نجيب كبش قدامك يطيب نديه ناكله وانت هكا قدامك يدور تشوف كيما قدامك. نوريكم لازم مين يبغي يجي واحد président ولا يجي manager يخمم في راسو يخمم بايبيع، يتفكر الكبش باللي كبش دار قدامه وما كلاش. باش يكون على بالكم، بيت نقول له بيت تخدم رئيس اتحادية وانت manager، اروحوا تشوفوا ندخلها تفرجوا تشوفوا الفيديو تيسيبوها هكا كبش يدور، واحد باغي ياكل ماشي طايب، ونوري لهم فينك تاع العقارب، واحد فوق لوحة والعقارب تحته يقارعوا له، العقرب بالكحله اللي رابده 2 كيلو، 2 كيلو سم تفرغه في ثانية. وين عاودوا نقولوا نتكلموا على الناس اللي يبغوا الاندية تاعهم، على الناس اللي عندهم شعبية عالمية، نتكلموا على الشعبية العالمية. خاطر علاه نتوما لهنا جيتوا، ان شاء الله بربي يا ربي امين يا ربي. واش رانا متمنيين يجوا ناس كيما رانا عارفين شكاين، ما غادي يبقى لا ذا زتشي لا ذا مدور لا رؤساء نوادي لا رؤساء رابطات. عقلوا عليا شنو نقول لكم، ان شاء الله يجوا ناس اللي يبغوا الاندية ويخدموا للاندية، ما يخدموش المصالح الشخصية تاعهم. ما يجيش باش يقعد، خاطر علاه كاين رؤساء نوادي جاو ولاو يقلبوا رئيس نادي باش يجمع مع الوالي ويدي الارض الفلانية ويدي ال local الفلاني ويدي من ويدي مليح، هذا كانوا يخدموا كيما. ان شاء الله بربي يجوا ناس اللي يخدموا. وين نشرت قناة فوكس البرازيلية نتائج استفتاء الذي قامت بها صحيفة ماركا الإسبانية حول أكثر أندية شعبية وجماهيرية في العالم. وتطرقت القناة البرازيلية عبر صفحتها الرسمية على مواقع التواصل الاجتماعي فيسبوك لترتيب الأندية البرازيلية في استفتاء المذكور. ويتعلق الأمر بفلامينغو صاحب المركز الرابع والبالماريس الذي حل في المركز 17 والذي وجاء نادي آخر في المرتبة 23. هذا ونجح فريق الرجاء الرياضي واكتسح الاستفتاء ب3 ملايين صوت، متفوق على العديد من الأندية العالمية التي شاركت في هذا الاستفتاء. وفي حين جاء الفريق. الفريق الوداد الرياضي، كذلك الوداد فريق كبير، فريق عالمي. راك تشوف كيفاش. المهم شوف، الرجاء في المرتبة الاولى، الوداد دخل مرتبه، المهم مرتبه مشرفه. شحال كاين من نادي، شحال كاين من نادي. المهم الوداد كاين اسمه ثاني وين مركز 22 بما يقارب 5000 صوت. يعني والجدير بالذكر أن صحيفة ماركا الإسبانية كانت قد اختارت قائمة تضم 40 نادي من مختلف الدوريات العالمية كالدوري الإسباني والبرازيلي والإيطالي والإنجليزي والألماني والتركي لاختيار أكثر شعبية وجماهيرية، وخاصة ثاني النادي البطولة المغربية. راك تشوف كيفاش حنايا قاعدين، مدوار يهدر ومن بعد يخرج زطشي، ومن بعد يجي سعداوي، ومن بعد يجي فلان، ومن بعد يجي بوحنيكه، ومن بعد يجي بالشيخ، ومن بعد يجي يا غادي بزاف. خلو الناس تخدم معاه. نتوما اللي طردتوا الغاشيه، نتوما طردتوا الغاشيه. شو الناس اللي تخدم بلادهم؟ راجع، شو الراجع. ومن بعد يجي كي واحد يدير لك انت بغير ولا نبغي باريس سان جيرمان، ما نبغيش باريس سان جيرمان، ما نبغيش باريس سان جيرمان. انا نعرف واحد داير لوغو تاع باريس سان جيرمان، هو جزائري وداير لوغو تاع، يموت على باريس سان جيرمان. يا خويا انا نبغي الرجاء، انا نبغي ذي، نبغي الرجاء. الحمد لله يا ربي جيت نبغي الرجاء، وما نبغيش نادي تل ابيب. انا مانيش supporter في نادي تل ابيب، supporter في الرجاء مع خاوتنا المغاربه، شعب مغربي كاع خاوتنا. على هذيك حنا اليوم نقولوا باللي الرجاء دائما وين في الواجهه، الرجاء دائما وين عنده كلمة تاعه. هذه اللي نقولوها حنايا. حتى كي تشوف لهنا هذو الناس هذو حاربوا الناس اللي تخدم. نجيب لكم نقطة صغيرة برك، اقسموا بالله العلي العظيم، ويجي النهار ويجي هذا الانسان ويكشف الوثائق المعلومة اللي عندي. نهار وخروا عمر غريب في 2017، تامر عليه كسمو زطشي بوحنيك، قلت لك زطشي حداد، امروا عليه باش يوخروا عمر غريب، باش يدخلوا في الدراهم تاع سوناطراك، باش حداد وزطشي وجماعه تاع زطشي في الشيشة وكلش، وخروا عمر غريب باش يقلبوا هما الدراهم تاع سوناطراك، باش يدوا من الدراهم تاع سوناطراك. شا داروا؟ وخروه في السوناطراك. كانوا بيطلعوا مصطفى مازا رئيس نادي بالوثائق مازالوا عنده. شكون اللي دخل؟ دخل هذا بالشيخ مع زطشي مع طاك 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 طاك، خدموا جابوا قاسي سعيد. قاسي سعيد خدموا به عامين اللي كداوه، باش يكون على بالكم، خدموا به واللي كيداوه. راك تشوف التسيير تاع قاسي سعيد شا خلى موراه. يقولوا لنا، وما زلت نطالب فانيك بالاموال تاع عزي والاموال تاع بن دبكه ما دخلوش لل compte تاع المولوديه، وين راحوا؟ هذه اللي نقولها انايا. راك تشوف الرجالة، راك تشوف رجاء على supporter هذا النادي، رجاء فيه زعامه تاع بصح، تاع بصح، خدمة تاع صح، ميدان، رجاله في الميدان. والحمد لله اللي جات هذه كورونا. علاه جات هذه كورونا؟ خدمة النادي تاع الرجاء، كاع المصابين عاودوا ولاو. العيادة تاع الرجاء راهي خاوية. شو اندية كيفاش حنايا يجوهم الدراهم ياكلوهم، والعام الجاي يقارعوا الخرج عليه، يقارعوا غير الدولة تعطيهم. شو الناس تخدم هي؟ خدموا l'hôtel، عندهم l'hôtel، عندهم ملعب، عندهم centre formation تاعهم عالمي عالمي عالمي، يكروه الناس تجي عندهم يتدرب، تجي بايرن ميونخ، تجي الريال، تجي راهم تجي جات les équipes راهم يجوا راهم يكروا لهم، يكروا يخدموا يكروا. راك تشوف كيفاش الرجالة كيفاش تخدم. لازم ندو عليهم، لازم ندو عليهم، خاطر هما داو علينا، حنا دروك لازم تدو عليهم، لازم نغيروا، لازم نغيروا، ماشي نحسدوهم، ما نحسدهمش، لازم يغيروا. هذه هي. مليح زومي الاول هذا زطشي تاع la FAF، زطشي تاع la FAF اللي تعطي له اللجنة الولائيه تاع الاستثمار اللي يرأسها، يعني باش هكذا، ولكن نبينوا له الحقائق، الحقائق اللي يعني les blessures les plaies اللي دارهم هنا في تيار. زطشي انت 1000 هكتار، les blessures les plaies اللي دارهم هنا في تيار. زطشي انت 1000 هكتار. زطشي يدي 1000 هكتار، زطشي يدي 1000 هكتار، زطشي يدي 1000 هكتار، يدي 1000 هكتار في الرشايقه، في المنطقة اللي تتسمى الرشه وام الزبوج، الرشه وام الزبوج. الرشايقه هذه يعني راها الاولى وطنيا في انتاج البصل، والاولى وطنيا في انتاج الثوم، وعندها مكانه مرموقة في انتاج البطاطا وخيرات ربي. ها هم وين يجوا يدوا الارض ويبيعوها 1000 هكتار لزطشي، ويبيعوها 1000 هكتار لزطشي. فيه يجوا يدوا الارض ويبيعوها 1000 هكتار لزطشي.